الو، ها تريد ندز لك اياهن هسه يعني؟ لا ابالي هسه دزهم، بس المشكلة شنو؟ انا ما عندي، ما مفعل على ال SIM card، لازم اتاخر من ارجع تخابرني ادز لك اياهن. يعني هسه فعل لك؟ ما اعرف. ها خوش، هسه راح اتصل بخدمة الزبناء هم واتبع الخطوات. ها يعني احكي وياهم. okay دي، يلا حبيبي، يلا هسه ارد لك خبر. بارك الله بيك. اهلا بك في مركز خدمة المشتركين. وبك اكثر عزيزتي. ما يهمني انا رصيدي زين. اضغط الرقم 1. خط انا حافظه، انا شنو اريد انترنت اذا عندكم؟ لمعلومات عن باقات الانترنت. بس سمعين، اي هو انا، اي رحم الله والديك، تحكي لي على باقات الانترنت. الخاصة بجهازك. ما يهمني، انا اريد بس الطريقة، ما يهمني ايش قد تاخذون. رمز الصفر للتكلم مع موظف قسم خدمة الزبائن. ها. مع تقنية الجيل الثالث. هو هذا الجيل اللي اريده، لان كل الاجيال ضعيفة، اريد هذا الجيل الثالث انا. اجراء مكالمات الفيديو. شلون؟ مشاهدة البث التلفزيوني المباشر. تنزيل الفيديو. زين صور اقدر ادز صور؟ ان خدمات الانترنت متوفرة لمشتركي الخطوط المتوفرة. يعني اي بس سمعي، ما جاوبتيني، قلت لك صور اقدر ادز، ما جاوبتيني. مو انا هسه الولد منتظرني ادز له الصور. الباقة الاسبوعية. هسه شنو الباقة الاسبوعية؟ شنو؟ انا اريد اليوم ادز صور بس، فهميني، ما تسكت. صالحة لمدة 7 أيام. ستجدد الباقة. يعني ايش قد 500 ميجا بايت؟ ايش قد بالعراقي؟ الباقة الأسبوعية 1000. بس دي سمعيني، ما مت خاف لين فاتح ستيكر. الو الو اختي، بعد ما تسكت اختي، بس سمعيني الله يخليك، مو سويتيها علي قصة والله العظيم. ايش بيه غسان؟ هاي الموظفة اريد افعل على ال SIM card ماك، بس هي تحكي لا تعطي مجال، ما يحترمون، علي ما يحترمون. ما تعرف تتفاهم يا عجيب. غسان هذا answer machine. لا علاوي عراقية، اسمع نمرة صوتها حزينة عراقية. لك تزين قابل لو تحكي لك بابا هذا المجيب العالي. وعلى الآلي تدور الدوائر، أنا حظ ما عندي. سوي لي طيني خل أدز تليفونك. بعدين شنو هاي خدمة الزبناء هذول؟ لا تحكي عن ذول الزبناء أصلاً.